هاد الخرب ديال الحوسين ما عرفت يدي عيسى مخلي هاد البهيمة هنا يقتلها العطش، ما يحول ليها ما يتفكرها ما يديها فيها. هذا عيسى ندف هنا ما عرفت علاش يقلب في هاد حتى ولاد ما بقاو، ولاد ما بقاو على ما تسلم هاد الوقت. هو الحوسين تزيد العودة تورد. انا الوالد بقى مقابل هاد العودة هادي، ترى خرجت لي في عوده العودة، الناس قرات وقاعدة شلا حوايج في حياتها، وانا نبقى مقابل هاد العودة. ورد بزاف هاد الشيء ابويا، والله الا بزاف عليا كاع. اسكت، راك داوي مع باك. ابا راني واش دابا غادي تسخط ولا حاشا؟ اسكت، تسنى نكون داوي مع باك، ولكن هادشي راه بزاف. توقف هنا، تزيد وقف، تتحير عليا ماك فيك الجنون. وقف مزيان وهضر مع باك مزيان. وقف انا واقف قلت لك دابا ما تحركش، انا واقف شي واحد كندوي معاك. قول نعم الوالد ودوي بالاداب، ما تكونش مسخوط. الوالدين راه خاصك تحترمهم وما تقولش انت. اسمح لي يا ابويا، هذه راه بهيمة، راني معصب. اسمع لي راه كنهضر معاك، اسمع. كنت تصنت غادي تلقى مع والديك. اسمع، هذه راه بهيمة ستقتل فيها الشمس. ما راعيتيش لي انا، راعي لا البهيمة. ورد وكلها. انا مراعي، لا راه فين مراعي؟ ورد وكل، ورد وكل، ورد وكل. تتصنت واسكت المسخوط والدي. صافي با صافي. تهضر عليا وجهك ما تحشم. بزاف شنو ما العذاب. شنو غادي شي قلت تلقاني. سير حيد المسخوط والدي، سير والله يلقالك. خاطرك تخطي عليا. سير المسخوط والدين، تو على قوم ناس الاولاد. انا والد حنش يخ. وحتى الوالد قبيلة عيط على قال لك علاش ورد العودة، صدقنا مناهضين في صدقنا رافعين عليه صوتنا، ولكن راه تا هو راه عيق علينا. اش غادي نديرو ليه؟ نهار وما طار وفلان تورد العودة وكريط وتزيد العودة، وتا بحال كاين هاد العودة اللي خرجت لنا في هاد الحياة هادي. بنادم كاع مشى للمدينة، الشي اللي قرا اللي كله فين بلاد زاد، لا وانا بقيت معاه بارك معاه هنا يدور يسخسخ فيا يعطيني في العذاب. محول هذاك فؤاد خويا كان فيه ما بغى يخدم معاه، ما بغى يشد معاه حتى طريق، ولكن راه défaut كان في الوالد. ولكن حتى انا والله حتى شي نهار غادي نزيد نهز حوايجي ما يعرفوني فين زدت. انا تابع هاد الوالد هذا راه بقيت معاه لا روبن، عقلية عندو قديمة وبغى يخلينا حنا قدام معاه هنا. ديك البلاد تا هو ما بغى يبيع لا بلاد، ما بغاش يزيد يتقدم بحالو بحال الناس، بقى متبع البهيم والارض. لا حول ولا قوة إلا بالله، وقع ما يعجب. هذا السيف شعيب. اهلا بو الحاج التباري. كذا شوية دير مع الصحة. لاباس عليك. امورك مزيان. دير مع الوقت. والحمد لله. اللهم لك الحمد. يا مع قلة الماس. الله يرحمه. الله يدير لي فيها الخير. واه با التباري. الله يدير لي فيها الخير، ما بقى ما يعجب. الدراوش تقصحوا. ما بقى ما يعجب ودا السيف شعيب. ولكن داير ربي ما عندنا ما نديرو، جات من الفوق. هذا هو اللي كاين. من عند الله مرحبا بها. قبيلة راني جاي من تما جايب شي بوطات ونشوفك تغاوت والدري الصغير عندك مالو؟ حسين. oui. وهذاك الحسين قهرني يا ودي السي تبارك. هذيك البهيمة راك انت كتشوف كتضل فيك حصيده، ما يتفكرها بما ما يحول ليها ما والو، وانا معقول عليك يخليها تما تضل مسكينه تدور في بلاصتها، اطراسات ملعب تما. ما خرجش لي بحال فؤاد، فؤاد الله يرضي عليه تبدل ما نعاودش لك عليه. وهذا تا هو خاصك تشاور معاه تا يدير عقيل السي بشعيب. ودي راه يقهروك راه العيل واعر. عقلو غاد باقي ما عارفين. شاف فؤاد شحال جيتي معاه في الدوار. باش تبارك الله كي ولا السي فؤاد. ولا تبارك الله راه تلاقيت معاه البارح في القهوة، سلمت عليه لقيته رجل ماشي بالمعنى الكلمة. خدام دار لك اسيدي السكينة طنيبيله تنقلك في الحالة ولا لك بحال الاستاذ. وانا هزيتي فؤاد وحطيتي فؤاد. وياه با التبار. الدغير الله يعمرها دار صح. ودي راه شاطني تا هو راه باغي نعمر لي السوق ولكن الجواج. ولكن ما عرفتوش فين زاد. فكرت في هاد القضية ودا التبار. ربي والله الا فكرت فيها. دغيا بان ليا دخل سوق راسو خدام على راسو، خاصك تدبر لي على شي بنت الناس باش تزيد تعقديه. هيا خايف عليا انا عندك الصح، راه دي ليا شي عفريته في المدينة وهذوك طماعات عاد نصاب عليه، دي لي الدويره وتخلي الله الله. كاينين دغيات ما شوف لي بنت البلاد، كاينين دغيات الله يعمرها دار، لا بغى يجمع راسو بغى يدير راسو في المعقول، راه كاينين دغيات الله يعمرها دار. السلعة مزيانه با التباري نعقول عليك فيها. وخاصنا نشوفوه هو السي بشعيب. نشوفوه نعيطوا ليه سيدي، نشوفوه هو واش دري مقتنع بهذا الشيء. ليه سيدي قال لك ضرب حديد ما حد باقي سخون. هذاك الشيء اللي كاين، سول الدري يجي عندنا يريح معنا ونشوف واش تحت راسو. نتسناو تيطيروا به؟ لا. صبر عليا ندوز النمرة، عيط ليه نزربوا عليه قبل لا يزربوا عليه وحدين اخرين. مزيان، راه دار ولا بخدمته، ولا تهنيتي منه. هو كان يدور هنا يقول لك بيع البلاد، كان باغي يلعب فك، كان غير يلعب فك. شوف هو سبحان الله العظيم من يبغى لي الله تهنيتي منه. اسمح لي نعيط ليه، اسمح لي نعيط ليه. سير صوني ليه، صوني. الو وليدي فؤاد، كي داير مع الصحة؟ لاباس عليك؟ والتقريب لي هنا، انا في البلاد عند عمك التباري، وجا عندنا راه نهضروا معاك في واحد الموضوع. يلا وليدي الله يرضي عليك ما تعطلش لي. جاي هو غيش مزيان، الله يرضي عليه ولا يسمع. لا انا نقول يجي كيجي، وهو التليفون ما كانش عنده مني كان سقع التليفون ما دايروش. هذا هذا كنعول لك. صلي على النبي، حنا خصنا نشوفوا الدري. انا دوك غنمشي نضرب واحد الدورة في بالمشاق، غادي واحد الغرض انا معاك درك. سير 10 دقائق انا معاك. سير، انا هنا كنتسنى في شي غرض وغنجي عندك. سير الله يعاونك، نتسنى في شي ناس انا جايبين لي شي فلوس. ما تحرك ما والو، ما كاين حتى مشكل. سير انا هنا ما حدك هنا وعاوني عليه. والسلام، مري راسو مزيان. وصلي على النبي يا سيدي، حنا بغينا ليه الخير. دري شنق عليه، حنا الا درنا شي حاجة كنديرو فيها على وجهك. الله يرضي عليك. ها هو جاي يا عمي بو التباري، جاي. تعال وليدي زيد الله يرضي عليك. انا نقول عليك. واهلا واهلا، كي داير عمي التباري؟ وانت كي داير السي فؤاد؟ هاي هاي طاقت نهار البغادو. الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. ريح ريح وسلم لي يا تما توحشتني. سين نسلم لك، ريح ريح سلم لك اليوم وغدا وعشية وتستاهل. وكدير ابو التباري؟ كي داير شوية السي فؤاد؟ وتعقلتي على ديك لاباس عليك تكسيديا، تعقلتي على ديك الايام الزينة. كنت ابو التباري. هذا تعقيلك. واش غدير الوقت؟ ما يتسالك، ما يتسالك اودي السي فؤاد. اودي لقيتيني دابا كندوي انا وباك، كنتحدثوا في واحد الموضوع. قلت له ودي غنصونوا على الدري يجي عندنا، الا اقتنع احنا بغينا نجمعوا لك رجليك السي فؤاد. بحالاش عم التبار؟ بغينا ندبروك على شي بنت الناس نزوجوك. اودي انا ما كنفكرش في داك الشيء، ولكن اللي قال الوالد راه ما. اسمع وليدي فؤاد، دابا انت خدمتي تبارك الله، درتي الحمد لله الوالد، الحمد لله، دويره، درتي الطوموبيل، جمعتي راسك. انا ما بغيتكش تبقى تدور في المدينة تما طيح شي سلعه ماشي ديالك. لا الوالد انا راه عارف اش كندير. ما تقولش لي عارف اش كندير، الوالدين ما واخا تقول لي يا وليدي انتم كتبقاو صغار في عيوننا. هضرة بوك هي الكبيرة، وانا سنت لي نقول لها سنت لي راك تاجلتي وعرفتي المدينة اش فيها، كون تسمع وذوق الهضرة. حنا كبرنا وعشنا وعرفنا، راه غادي نصبوا لك بعضين يطمعوا فيك، يديو لك السكينة، يديو لك كلشي ويضحكوا عليك. عمك التباري غادي يدبر لك السلعة نقية ويجمعوا لك الشمل باش تبقى بخير وتهنا منك. ترى انا عرفت الوالد. غنمشيو عند واحد الدغيويش تا هو. عم التباري اييه سير، خليتينيش نكمل لك الوالد. انا ماشي قلت لك زعما راني عارف اش كندير، يعني غنقلب على شي وحده الراس. قلت لك زعما عارف اش غندير الوالد، انني وليت زعما خدام الحمد لله وداك الشيء بخير، ولكن راه ضروري من غنجي عند الوالد والوالدة هما اللي غيقلبوا لي على شي. الله يرضي عليك، ولكن تسنت لينا، حنا بغينا تربح الوقت، تكبر وليدات وما تبقاش ثاني تدور ثاني ما تعرف الوقت باش تبدل. جمع راسك تخير، هات دبرتي على حالك، الوقت سريع يدوز. تسنى يضربك شي train. درك واش قلتي كنضيعوا في الوقت؟ ويكون خير الوالد. لا قول لي ما كاينش. حنا غنمشيو عند واحد الدريويش، ولا قبل بينا ما قبلش بينا غنشوفوا لك بنت الناس اخرى. ماشي مشكل عم التباري، اللي قال الوالد راه هي اللي كاينه، راه ما نقدرش نخسر ريخها، وهذا هو اللي كاين. يلاه ما جبتيش شي معاك شي لحم من دار بينا؟ كاينه عم التباري موجودة. انا ناسيك ال cadeau ديالك. حتى لا ما ناسيكش، واخا كنتي غتقتلني عم التباري. ولا كنتي تسقع ونسى داكشي، نسى داكشي كان في البلاو. انت هو الوالد. انا سيدي نمشيو عند راسك. الوالد وش جبتو؟ عاد يلا وليدي وجد راسك باش نمشيو. يلا الوالد وشوف معاكم مقول عليها. يلا الوالد يلا. انت كي داير السعد مو؟ وانت كي داير السعد؟ بخير بخير، هاني السعد كلشي بخير، كلشي بخير والله الا بخير، الله السعد والله الا كلشي بخير الحمد لله. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك السعد. تعيط ليا ما كاين باس السعد؟ لا لا ما كاين باس، كاين الخير ان شاء الله. راه كلشي كان عيط ليا التباري وقال لي راه باغي يجي عندك السي بشعيب وولده. قال لي باغي نجيو نريحو معاك الارض، نهضر معاك على قبل الدريه بنتك. مرحبا سيدي. وانا راك عارف ما كاينش اللي يريح معايا وداك الشيء. مرحبا راك معايا على شي تريح معايا في هذا النهار وتهضر. احنا جيران ودي السي عبد الله. oui. الله يكبر بك السي عبد الموت. مرحبا. والسي عبد الله. شكون الناس؟ والسلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا سيدي، مرحبا. ادخل السي تيبار. تكدير السي تيبار. السي بخير، مرحبا شويه. والله بخير، الله يبارك عليكم. الحمد لله. كي درتو مع الطريق؟ وبنادم راه كي داير بنادم راه يسلك. داكشي. الصحيحة راه. الله يبارك، الحمد لله، والله يجعل بارك. الله يجعل بارك ودي السي عبد المولى. داير شوية السي بشعيب. الله يحفظك، الحمد لله، الحمد لله. هذا بغا يعدي ولا هذاك الشيء اللي الحمد لله سيدي. داير مع الوقت. ها بنادم يعدي ودي السي عبد الله، هذه المرة يعدي صافي. الحمد لله. والسي عبد الله ندخلوا في الموضوع direct. اييه. الناس راه جاي السي بشعيب، راه جاي قاصد كل مقصود له، جاي طالب راغب في الدريه بنتك ليلى. الدري ولدو فؤاد ومع راجل السي بشعيب. مرحبا سيدي. تبارك الله، فؤاد راك تعرف كي داير، راه ما بقاش كما كان، راه كان خفيف كان يطير، ولكن تبارك الله مشى للمدينه، حل عقلو، خدم وضحك وجر ومشى وجمع الايام، طاح وناض، ترجل، دار سكينه، دار طوموبيل، ولا بخير. انا ما بغيتوش يبقى يتلاوح ليا الله تما. يسهل عليه السي بشعيب. بغيت نجمع عليه شي منو، واحد باقي صغير. الحمد لله. يكبر وليداتو. والسي تيباري شكرك ليا. الله يحفظك. جينا عندك قاصدينك. مرحبا سيدي. وهادشي اللي عطا الله الصوب. مرحبا. نتمنى الله يتهويكم الخير. امين. امين اخويا تيبار، اللي فيها الخير ان شاء الله. ديالو هذا ما حالو. خدام على وحده. مني اقترح عليا بو، احنا قلنا والله ما احنا طحتينا ببناتها، عارفينك راجل دروش وعلى قد الحال وعلى قد يدينا، احنا جينا قاصدينكم المقصود الله. المهم، عليكم سيدي الله يحشم. شوف تا تشاورت انت مع راسك ومع مولين الدار. اييه. باش كان خبرنا. السي بشعيب راك عارف الشوار مزيان. من حق. السي بشعيب راه الله يعمرها. نهضر مع الدريه الله يجيب ونهضر لك مع الصواب. السي عبد الله. ومع السي عبد الله، السي بشعيب راه الله يعمرها دار. فؤاد راه ما بقاش كيما كان، راه ولا الله يعمرها دار، راه ولا بدويرتو ولا بطوموبيلتو ولا خدام. الحمد راه لله. الله يعمرها دار، راه تبت، ما بقاش داك فؤاد. حنا باغي لها الخير ودار السعادة مزيان. الخير. راه مشيت عندو الدار بيضاء، راه تهلا فيا، راه الله يعمرها دار. ايوا الحمد لله، الحمد لله. نتمنى تجمع راسك السي فؤاد. الحمد لله. ما تحسبش بيا ولدي. زواج هذا. تهلا في الدريه. زواج هذا. عقوني. الله يعمرها دار. الى قبلوا بنا هاد الناس. بنتو راه دروشه. سمعتوني؟ يعمرها دار. الى قبلوا بنا هاد الناس ما نبغوش نسمعوا ديك الكلمة ديال اللي قال اللي لاقينا. ما تصرت ستي باري، ما تفرش لي الدق على راسك. نبغيو تصبر والدغيه هي تصبر، وضروري من مصارنا في الكرش وتغاير. لا بد من ضروري. من المشاكل، ولكن هذا الصبر هذا الجوال هذا. عيبكم يبقى في محل. الله يتاويكم الخير. جيت السي عبد الله تشاور مع الدريه وتشاور مع مالين الدار ومع خوتك. صافي. وغدا ان شاء الله نتلاقاو هنا. ان شاء الله. الا قبلوا هنا غدا ان شاء الله نتلاقاو هنايا ونقراو الفاتحه. صافي ان شاء الله. الله نمشي نسقي. باش الله يعاونكم. باش ما كان. انا ما عنديش في المحل. ايوا. الله يعاونكم. الله يسهل. الله يسهل. الله خير ان شاء الله، الله خير ان شاء الله. بسم الله. تا دوك الناس جاو عندك ولا مازال؟ وراه دايرين معايا اليوم، قال لي غنجيو عندك. اليوم؟ اليوم انا كنتسنى فيه. ايوا مزيان اسيدي. أيوا، اللهم خير. يسر. اللهم امين. اللهم يسر. اللهم امين. اللهم يسر. اللهم امين. ان شاء الله. وشكون؟ السي عبد الله. وزيد السي تيباري. السي تيباري يا داود. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم. وكدير سي كدير تيباري؟ شوية. اهلا، كدير شوية بخير؟ بخير شوية، لاباس. بخير. دير شوية. يا ولدي فؤاد بخير؟ فؤاد. ريح ولدي، ريح ريح، مرحبا بكم. الله يا ربي. الله يكثر خيرك يا ودي سعيد. دير شوية. كدير مع الوقت؟ عليك هاني. بخير. كلشي بخير. صحيحه. وبان يقضى عليك الحمد لله. وتا شهور خرج لينا وما سمين. بقيتيش كتبان كاع. واودي خرج لينا سمين. حتى الحولي الشحمة. بزاف. حتى الشحمه. لا شوية ملهاسين على اللحم، اش غدير؟ مرة في العام هذا هو بنادم يدوز هذا الشمع الله. قول لي السي عبد الله. نعم السي. كاش كاين؟ واش غنقول لك، راني هضرت مع مولين الدار وهضرت مع الدريه، راه وافقوا. الحمد لله سيدي، على سلامتك ولدي. الله يكمل بخير. الله يتشاور بخير والله يجعل يكمل كلشي بخير. بارك ومسعود. الله يكمل بخير سيدي، نقراو الفاتحه. بسم الله. بسم الله سيدي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الله يسخر سيدي، الله الله يرحمك وليدي، الله يجازيك وقفتي معنا. الله يكمل عليك وليدي. الله يسهل ويجزيك شعيب، الله يسهل، مبروك عليك يا فؤاد. الله يعاونك. امين. عبد الله مبروك فؤاد، مبروك عليك. مرحبا بك في العرس. الله يحفظك يا ودي. مرحبا بك توسط كباري. الله يبارك فيك. الله نجمع راسنا باش ما كان. ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. اقرب وقت ان شاء الله. ان شاء الله سيدي، ما يكون الخير ان شاء الله. الله يعاونك. الله يعاون ولدي الله فؤاد. يعاونك وليدي. الله يعاونك، تهلا في راسك ولدي فؤاد.